ريال مدريد يقدم تشاوميني للإعلام الثلاثاء. يقدم نادي ريال مدريد الإسباني لكرة القدم لاعبه الجديد الفرنسي أورلين تشواميني إلى وسائل الإعلام غدا الثلاثاء بعد تعاقد اللاعب مع النادي لمدة 6 مواسم. وتعاقد الريال مع اللاعب الوسط الفرنسي الدولي لتدعيم صفوف استعدادات الموسم الجديد الذي يسعى خلاله للدفاع عن لقبي الدوري الإسباني ودوري أبطال أوروبا. وكان تشواميني الذي تألق مع موناكو الفرنسي الموسم الماضي خاض 8 مباريات دولية مع المنتخب الفرنسي منذ أن شارك مع الفريق للمرة الأولى في أيلول أي سبتمبر الماضي. ونشأ تشواميني في قطاع الناشئين بنادي بوردو الفرنسي ثم تعاقد مع موناكو في 2022 وخاض اللاعب مع الفريق 35 مباراة في الدوري الفرنسي بالموسم المنقضي بلغت فيها نسبة تمريراته المتقنة 86.7%. وخاض اللاعب 50 مباراة مع موناكو في مختلف البطولات بالموسم المنقضي وسجل خلالها 5 أهداف للفريق. نذكر أن نادي ريال مدريد الإسباني لكرة القدم يقدم لاعبه الجديد الفرنسي تشواميني إلى وسائل الإعلام غدا الثلاثاء بعد تعاقد اللاعب مع النادي لمدة 6 مواسم. وتعاقد الريال مع لاعب الوسط الفرنسي الدولي لتدعيم صفوفه استعدادا للموسم الجديد الذي يسعى خلاله للدفاع عن لقبي الدوري الإسباني ودوري أبطال أوروبا.